السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي نديرو la correction ديال l'équation اللي عطيت في la page. المهم هنا فاش كتكون عندنا واحد l'équation، كيف عارفين اننا تنخدمو كنديرو لها tableau de vérité ديالها. كيف هنايا عندنا 4 variables، عندنا W وال X، عندنا W وال X وال Y وال Z. حنا من بعد فاش كنعمرو ال tableau de vérité ديالها هو اللي كنجيو تنعمرو به ال tableau de Karnaugh. هذا هو ال tableau de Karnaugh انطلاقا من l'équation اللي عندنا. Bon، حنا دابا باش كيفاش غادي نعمرو، كيفاش غادي نسامبليفيو l'équation انطلاقا من ال tableau de Karnaugh. حنا اشنو كنعرفو بانه في ال tableau de Karnaugh كنبداو باكبر regroupement possible باننا ممكن نكريو. دابا في les regroupements اما تيكونوا 16، 8، 4، 2 حتى ل1. يعني في ال regroupement كنقلبوا على les 1 اللي عندنا في الطابلو وكنريغروبيهم. صبنا 16 تنريغروبيهم، صبنا 8 تنريغروبيهم، صبنا 4 كذلك. المهم ال maximum possible باننا نريغروبيو، يعني خاصها تكون 2 à la puissance n، وهاد 2 à la puissance n ما تتكونش كبر من ال nombre ديال الخانات اللي عندنا في ال tableau. Bon، على بركة الله. المهم عندنا او اكبر regroupement ممكن نديروها هنا، عندنا هاد ال regroupement الاولى. ال regroupement كيفاش هادي تنعمروه؟ دابا حنا في ال regroupement فاش خدينا هاد ال regroupement الاولاني، نحيو هادشي هذا. فاش خدينا ال regroupement الاولاني كيفاش كنعمروه؟ هو انه كنجيو تنشوفو اشنو les éléments اللي ما كيتشونجاوش. عندنا في هاد ال partie هادي عندنا X barre، Y barre، Z barre. حنا كنشوفو بانهم في هاد ال cellule من هنا حتى لهنا ما كيتشونجاوش. تنجيو تنكتبو Z barre وال Y barre. تنجيو دابا تنجيو لهنا تنشوفو واش هاد les éléments هادو اللي كاينين هنا واش كيتشونجاو. كانت عندنا في الاول W W، ولكن هنا ولات W barre، اذا هذا ما غادي نكتبوهش في l'équation. تنجيو تنشوفو ال X، ال X كانت X X barre، يعني كتشونجا انطلاقا في هاد l'intervalle هذا كامل كتشونجا لينا X، اذا هي ما نكتبوهاش. تندوزو دابا تنديرو plus وتندوزو تنشوفو ال regroupement اللي كاينه. قلنا دائما ال maximum ديال les regroupements ديال les uns اللي ممكن ريغروبيو، ممكن ريغروبيو هادو بربعة. هادو فاش كنجيو في هاد la partie هادي تنشوفو شكون اللي كيتغير. عندنا هنايا Y Y barre، donc ما نكتبوهش، ولكن عندنا Z Z barre، غنجيو نكتبو Z barre، ها هي كتبنا. وتنجيو دابا غادي نشوفو في هاد ال partie هادي شكون اللي كيتشونجا وشكون اللي ما كيتشونجاش. عندنا في الاول W W barre، donc هادي ما نكتبوهاش، وعندنا X barre X barre ما كتشونجاش كتبقى fixe، اذا غادي نكتبو هنا حدا هادي X barre، نديرو plus. باقي عندنا regroupement الاخراني. ال regroupement الاخراني اشنو غادي يكون عندنا فيه؟ ال regroupement الاخراني قلنا بانه ما غادي يكونش عندنا شي regroupement فيه 3 ولا فيه 5 ولا، خاص تكون اما 1 اما 2 اما 3، اما 2 اما 4 اما 8، يعني 2 à la puissance n. حنايا هنا ممكن اننا نخدمو بشي un déjà ريغروبيناه في شي regroupement قديم بحال كيما درنا في l'exemple اللي فات. دابا غادي نجيو بقات لينا هاد ال un ريغروبيوها مع هاد ال un. تنجيو عندنا في هاد ال partie هادي من هنا حتى لهنا عندنا X، donc نمحيو هادي باش تبان ليك. عندنا Y Y، donc هاد Y Y Y Y ما كتشونجاش، كنكتبوها ها Y. تنجيو تنشوفو اشنو اللي كيتشون، Z Z barre كتشونجا، donc ما نكتبوهاش. تنجيو هنا عندنا في هاد ال partie هادي اشنو اللي بقى عندنا؟ هو W W X barre، تنكتبوه. اذا simplification ديال هاد l'équation كاملة هو هذا هو. Y barre Z barre plus Z barre X plus Y W X barre. نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.